أسمرا خمس بلو كنتات مستفاي بالسجنا دخربت أم خدا عفار كيح بحر بالو دما نيرتران مقلبات صفيح السلامة وسلف جيرم نيرم معبل داون إيرترازبل داون إيرترازبل صفيح السلامة وسلفي تملكيتنا نملس down Eritrean government down Eritrean government down Eritrean government we are a strong Afar community and we never will defeat ايش تويدو خصعوكم اذا حسوت زيا مسمعوا انا زيا حنساب مسراغوا بصحة كيدا موت رئيس لازم تاخو كلا يجيري يعني نسوهم بينهم رايوا لا حدا يجي كنا عايز تقوموا بصحة كي تموتوا تمسب البرهاني يقربني تردهني دول حتيتني تاجرنا كتفرسم لخيني يلي انا قلب قال كلامك صح معلش كلام صح معلش ودرا يا عرقه يا ولا مجنون يغني غيفني دول حتيتني محواتي بجنزب تغزم يلي انا قلب قال كلامك صح معلش نايز من سيزر بعد ما سمعوا أبزوان تقرأي فتوتان صلاتان تفلطلو جزي أخي لي كل خناتات نايشيت تعدم زخونو تقارو أما أكل أخي بوم انتا يبهالهم زلو تعذبوا إذا أنا حزو خوينة تريت اللي خوزيسي بحلف لا عاوز مدرخ مساعته خنات مدرخ مستجمرس واي ما أنا سمسح واحد عشان نكبلي يا خوينا نمنتها إياه إله حوحات إشكال خلت تشحي عصر تخلتي لنبرا إيو بحر خلت تشحي عصر تخلتي بحر خلت تشحي عصر سلستي تفناقيلو برخا لوردة لتبتاتن حيلي نيرو إشكال خلت تشحي عصر تخلتي قبل نبرا مدرخ تومو قرنيت للو سبات بالتفلالي نقرات ناتطيقوا لمزو يوم أو تفلالي نقرات خالي حطهم عليك كالي ناتقراي تمرت خامي نيرو ناتقراي تمرت المرح نبرا سوزي قالو مقالي يونيفرسيتي عينت شو نيرو مقالي يونيفرسيتي المرح نبرسب أبزي قالو تقراي تايت مثل جلسة نيروا لبن نا تقراي فستم تسرح أبزي قالو عاوز مدرخ زي تايري إيه لبن تقاومت حيلك يا خونس تقيمت حيل رئي لو تكمت انت خوينو بحسابي لمتص عاوز مدرخ زي قالو ما أنت تايت خيرات الناس مرجم نقوقي تاتو جميروا نحو حد كرجم عرفيدو بحري كلنا نتقابلنا نرجم لنا لو تلمتص بحسابي نحنا حزي أبز حز ساعات مس إثيوبيا تراخبنا وعلى بريتوريا حق منقست مس إثيوبيا يراخبنا من تاي حق منقست اللي يراخبنا حق منقست كداني الناس اللي خاله إن أنا بريتوريا خيدنا بحق منقستي مسرت فجمنا تقرأ تفتح اللي خاله يو بريتوريا دردر تكيرو كلنا أو على بريتوريا عسيلنا توعلى بريتوريا كفتسم بس تقرأ كفتعتي ولا اللي تجمع كوتسينا كنسرح لنا نبي نحوحاتنا تراجم خال لوتي بتأمر يلي إن عندهم خاتمهم جميرهم ميم أما قال خوينا أمر جميرو إذا بخايس أتكان زبلو زلو دم سمعوه ناي سمروز بحال بسير تراز كبر نور ودخلخ الحمد لله على درجة بسيطة ناي إرترا وتدراتن ناي تقرأ وتدراتن بحد أخي وزلورلو بحد أورنتشن وزلولو بحد ناي سرح مدو وزلولو كنا تفتيرو خمزلو يستمع مستم سمرون مستمع محرفة نون أو مقالة ناتمال علسو نالواتون كاون لعلون ناخدو بحد خوينو من كاسا أسكن زلو يسمع حدا زي أنا ناي بركراش ما محنتي كالاي ناي إثيوبيا لوالوي جزءات مدفاري لذي ناوكينات تقررين عنا زلنا ناوكينات جبنا له ناوكينات نسلا له تقررين لنا زل أنا ونكم عندكم كم زلني أبتولعت كوينات نصوحات إثيوبيا ويان متتاق أندي تولفوا نخوينات تغربنا لنا صومدو لو على ونتنا دثيريون دابلخ عفر وعيلو أنا زمن لسولو دما السخان تارس برشغن فودكا تشونز تتصنبركم ولاقو جلة عويتا آي تفلتن بحجون كت كتنبر كتعوت محساب زباتي مغنياتون السخم سبع لاما زيكونكم سب قفيح كبدت رايس لنسخونكم سمعوا اسكبولو زي جل بتم مراخ زمل ليو سراويت إثيوبيا خمكحن كله بساهل ناقفا فيلم يمثل قداج فصموال بدرق زمان
ከሻዕቢያ ጋር በነበረ ጦርነት በርካታ አስደማሚ ግዳጆችን ተወጥቷል። በኢትዮ ኤርትራ ጦርነት ውጊያ ቀያሪ ሚና ተጫውተዋል። ድንበር ተሻግሮ የሰላም ማስከበር ግዳጅ ጸረ አልሸባብ እና ጸረ ሙርሌ ጎሳ የህፃናት ጠለፋ ኦፕሬሽን ላይ በመሳተፍ ህፃናትን ከጠለፋ አስለቅቀዋል። ሰሜን እዝን በመምታት ኢትዮጵያ ላይ በተፈጸመው የክህደት ጦርነት በሁመራ በኩል 5ኛ ሜካናይዝ ክፍለ ጦርን አስገራሚ ኦፕሬሽን በመፈጸም ክፍለ ጦሩን ከክህደት መንጋጋ አላቋል። በአዲቀይህ፣ በዛላምበሳ፣ በፋጺ፣ በሂዳጋ ሐሙስ፣ በነጋሽ፣ በአጉላ ማጥቂያ አቅጣጫዎች በመሰለፍ የህግ የማስከበር ዘመቻን ያፈጠነ ሰራዊት ነው። ጦርነቱ ወደ አፋርና አማራ በተስፋፋ ጊዜ በዞብል፣ በድሬ ሮቃ፣ በኒኒበር፣ በከሚሴ፣ በሸዋሮቢት፣ በጠርማ በርና በመሳሰሉት ጠላትን በመመከት የተበላሸ ውጊያን በማቃናት በኃይል የበታችነት እንከላከል የነበረውን ውጊያ በማዘግየት ውጊያችን ለዝግጅታችን ጊዜ እንዲሰጥ ያደረገ የጦር ክፍል ነው። أنا نزل جل كرين كله واحد حتى يزمتني إذا إثيوبيا تبهل هاجر مركو طعيمو زي فلت وتهدرس يلو أدوز بالحتو حسب أمه أزازنا هاجر سراويت أمور ما مارشال زبل معرك توهابوسي مركو أبو تات مسيل مونديوم أبعد عورات بعد حدا عيني نجس كم زبال نا إثيوبيا نجر دماغهم يخون زلو أبعد سلسة جزء زماره حدا جزء تمارخي نجس يخون زلو እሱ አይሽ ሆውን ጋብቶም ጋሎት ምግበይ ምስ አመራር ሐሰራዊት ኤርትራውን ተራኸብኻ የምዝልኻ አይ መደበይ ተዋኩና ነው ዛባዚ ተራኸብተ ተባሂለ ስርዓት በዘለው መንገድ ድራብ ግን አጋጣሚ ሆይና አነ ፕሮግራም ዚ ናቴ ፕሮግራም ይኮነን ተራኸበውን አይፈልጥ ናቴ ስራውን አይኮነን ምክንያቱ አነ ናይ ግንባር ምዕራብ አዛዚየ ብዛዕባ ሰራዊት ውሽጥ ዘሎ ስልጠና ብዛዕባ ምስተፍትኻ ዘሎ ህዝቢ ጸጥታ ምኽባር ብዛዕባ የዝምልከ ስለዚ ቀጥታ ሰራዊት ይኩን መንግስት በርከብ ናተይ ስራሕ ይኮነን አይተዋሃበንን አይግበርኩንን በቀጻል ግን መደብ ተታዋዩን ነው ገብረ አብዚ መንግስት ፌደራል ምስፋኖ ምስተፈራሊ ኻለት ሓይልታቱን አብዘካይዶ ዘሎ ውጋት نحنا نسعر زدنا ويد ما احنا خمزي قدات صحنا زلو جنرال مغبي هايله الله وي يدلو يولخا بفلاي نفانون يحجزيو فانون حجزي خمس غيرنا زلو يولخا تراخب دي خمس فانو انا ناي جنبار معراب عزازي ابال وتدراو كوماندي ግን ስርዓት ዝፈልጥ ሕግ ዝፈልጥ መን ምስመን ይራኸብ ንምንታይ ዝፈልጥ አድላየ ውስተዋሃለሎ ተዋሃበን ተዘይ ኮይን ካብ ስርዓት ወጻኢ ይራኸብን ርክቡን የብለና ሐቅ ንምንታይ እንኮም ዝልኻፍሱ ታይቱ ጉዳይ ቶ መንቀል ይብሱ ታዩ ሆነ ሐጽር መልስ ትግራዋይ ስለሆነ ግርም በቃ አለ ወንያታ መስለካ ሁሉ ሰብ ዝርዶ አነ በእኔ ትግራዋይ ማለት ይኩን ሁሉ ትግራዋይ 10 ሚሊዮን ታሊና ሁሉ በመነቱ ዝቆራ ጅግና ትግራዋይ ካፍቶም በመነቶም ዘይደራደሩ ትግራዋይ መሆነ ግን ኩሉ ፈልጥ በቃ በዝኾነ ይሁን መንገድ አነ በትግራዋይ መንነት ከደራደር አይከልኒ ስለስ ትግራዋይ ስለዝኾን ከም ከውዙል ዘሎ አንኻ ትግራዋይ ኮይነ ሰላም ይዘድልየና መስምሐራ ምስ ሱዳን ምስ ኤርትራ ምስ አፋር ምስ አጎም ደዚ አጅደሊ ዋን ዘሎ ግጭት ደሊ የመለው ማለት ስለዚህ አነ ናይ ህዝብ ትግራይ ልብት ትርታት ህዝብ ዝደሊ ይዛረብ ስለዘለሁ እዚ አይደሊዋን ምክንያቱም መስምሐራ ክንባስ ምስ አፋር ክንባስ ምስ አጎም ክንባስ ምስ ኤርትራ ክንባስ አብዝኻ ዚ ክራይሲስ ክንነብር ዝደሊ የለው እዚ አኻብ ዘይደሊ ተጋሩ ሓዳኔ እዚ አስለ ዝኾነት የም በቃ እዚ አደልየማ በረ አነ ናይ ዓለይ ስራሐልን ወይ ናይ ዓለይ ስራሐ ሽኒፈስ እንደገና ብዛዕ አኻሊ ናይ ዓለይ ስራሐ ይሰራ قرم قتيلهم عبيت مدرخات اللوية ناي مهرات ناي مرحة هايمانوت ناي تقاومت ودوات يملكتنا إلول اللي ناي تقراي بومولو تسوسيو اتي مونغو إرتانا مونغو تقراي نتخزر ناي سلام ركب كما يجرنا لجزفه كما يجرنا لتناخره كما يجرنا تي حرحالة ترتارتات زلوا بوغن تقرايون መንግስቲ ኤርትራ ኸይጠልመና ሻዕብያ ኸጠልሙና ይኽእሉ እዮም ዝብል ገለገለ ስጋኣት ኣሎ ብወገን ኤርትራ እውን ከምኡ ከምኡ ክጠልሙና ይኽእሉ እዮም
ወይ በቃ ተበዲልና ኢና ዝብል አተሓሳስባ ስለ ዘለዎም ኣብ ዝኾነ እዋን እንታይ ሓደጋ ከመፀና ይኽእል ዝብል ስጋኣታት ስለ ዘሎ ስለዚ ኣብ ስጋኣት ከይህሉ ንዑ ምግላህ እዩ ናይ ምትእምማን ደረጃና ሓፍ ምባል እዩ ካልኣይ ትፅሙዶ ኩሉ ማሕበረሰብ ክቕበሎ ምግባር እዩ ኩሉ ማሕበረሰብ ተቐቢልዎ ማለት ኣብ መንጎ ኤርትራን ኣብ መንጎ ትግራይ ሰላም ፈጢርካ ማለት ብድሕሪና ዝወገአና ፀላኢ ምቕናስ እዩ ብደው እውን بخلي محرا زلو ناي فانو تقالستون كاب قيمن كاب قرحنتن وصينا مساعتهم نركب مفتاريو سلازي طلعي ناي مقناس استراتيجي بواننت طلعي تقنس ركب كان غنا تسفح حجس مغوار تمال طلعت زنور لما عند حجس مغوار افتو وانا طلعينا من تكنت كرفتو وانا جينوسايدر حيلي تግራይን ተጋሩ ክጠፉ ኣለዎም تحت مريت كنقورو ملنا كابز قص مريت زيسي الزوم سفاسي أتم تزيد أفيهم نحنا عصلت أنكم نبرين خيلن نحنا كم ليلتنا نجبرين خيلن زول دسكول زخون أتحسس وأنا أبي حمد حاشا خر أتحسس وا نحر خضر عم كوين ويك دسكول كوين ناجدن كوبز عينت إنجاجمنت مسجرا وتخاخد لإمارتي سلسلة سمرة مونغو إرسان مونغو تجراين عم بتأممان استمسرته عم نحوار رابحا علمان استمسرته يخون بس فانو ونكمو بس عفار ونكمو بس السودان كمو بس قراو تهاجرات بحافظنا على نقنسكا فتاوي نوزعها تفتاوون ومن دقافن ومن نتكا أليانس خون عم جوار أو زيتات تذكر نصرح لنا لنا زحان صوتناي وسلسلة شبقي يتخزن لي أخلاق أوي بتقرنيا وقعيا بمحارنيا وقعيا نورا يوسخلا حنك اللي تي يوسخلا منم لغير نقريل ناف تقراي بعلخا حانيك كان لحاسكايو نليلا أكايو بجت نلادي مدحانيت كاش أما قال نزل حو حتى تحت قبر يدخلي مجمرة سرح خسرح مجمرة حلافنا كاتواتا كاوحو حتى خاصية عملك حاضرنا نحاول نخص تنحزن تقراي علتاوي نتقارو خاج أن قالوا على اللوا هو التجارو مناورو تجارو سيول جيرن على الله محنقات مزحتن كابدي سوا الفلفلاين كلير حدا خلتين هنتقصن نخلي تنعبيت البهله 4% ناي تግራይ ግዛት بحيل ورير حيز ولا بعلو ابي احمديو ስለዚህ በቴሌቪዥን ለማዓንቱ ምሸት ወጽዩ ተመዛበል ተኸይምለሱ ሕወሓት ይሓኒ ቁሒዝኒ ኢሉ ከራኽረይ خلي መጀመሪያ ይውፃ ሃፍቶ ወሪር ወለለ ቦታ يصريو كافتم بعلو لأتهم عطقات يصريو كافتم بعلو لأتهم سفرت كأون دحر تم تمزاولت حو حتى يسدومي ويكع خالي قد ما خناتات نحرق أميتاش شعو مازو بتلفزيون نقرنا نحنا ونحاورنا نحو حات كنواصل شعو أخواني ده بتقرنيا ولا بتقاليانيا غيروني ناقر كن سامعنا تساقم يقول أتمدي سوال اللخم تقار وانت سبلتقنا انت سسمرت انت سب كالي قدابت حقافو زي أخي تردأخم زي أخي حدكم ناب تلفزيون مسيخاني أبي مدارات هاي مالت مخانو نتقرأ هزوي كندينا حلاي مخانو تقام مخانو بتقرأ هزوي فقر تعقبل لخانو مخانو أبي حملك تردونا تمكرو عرفوا كأهلكم كاب إسرائيل سريخو زوات زلو سئلتات ويكا فيديوهات كم زريو كتماتات إسرائيل أبز ساعات زي مقازا مسيلا كم زلوا زملكت زلو ولا كا منقستي إسرائيل زخونا فيديو تقريت ونخيوت كبير سانسور يقبر انتهالوا حدا زوات زلو حبريتات جن نزي يرئي له مالتي انتهي داني إسرائيل سبا زبط صحابة حوا مالتي كندي جزيدا موال كان قدايات كتنبع يتنبرنيها حجي نبع على قداي كوينا تنبع له جزي بتصيحن له نبعات حزب فلسطين نبعات نصعات كل عصبية حزب فلسطين زي بتصحى تمرقم زي بتصحى يزمسل زلو مالتي زي تري وزلهم بوليتيكانيا ناي انجليزاوي بوليتيكانيا يو منقص إسرائيل كبير زخونة سانسور يقبر سلازولا ينبر بالطعم كبير زخونة عنواتات يزورد زولا أفت ختمات قبل تزاريبو مالتي زخونة نيوس نخيوات ولا تن ناتوم ميدياتات زبهلا نعوم زد كفا زبهلا كم بعل CNN BBC سكاي نيوس سكاي ترافه زخونة نجار كريسوم نخيوات صوت خل كيلو مالو أنا بعلي حنتي ناي CNN غازيتانيا خو مختبل سميعية مالتي زقبرو تشري قومي زلو إسرائيل عين أمريكا أي أبو أزخونة أمريكا عين دارائت من بعد جمير الله ترى بها عين إسرائيل دارائت من بعد جمير الله مالتي ولا حنت تقبرو نجار نحرد زي بالك كومي خا تقبر إسرائيل كابت مسرات حسا كمزة عينة وردت كمزة عينة عنوت
أقاتيموا أي فلتني رياتون سميعاتون أي تفلتني عمالتي كل جيزة كتسعر كل جيزة كتدبدب كل جيزة كتنبع يا تنبر نيرا ما جمرتا جيزة شحن شعت 240 شمنتن هاجر كوينة إلى مسا وجت نصبح حيتو هاجرات عرب كينات مسكفتها أتحيزا مسعرة تانية ولا شعوني حنت معلت عدمه خلوا سعيراتن رقصيو بناي معرب حق زي كل جزء شعو سعيراتن أب سوسان شدشان دي سوسان شوعاتن زنابر خينات سعيراتهم أب سوعان كلتن سعيراتهم كل جزء تسعرهم ترى زي كونس بقى خمزيت السوق جيرات الرمصهم تخد كتب نيرا مالتي لما جمرتا جزء حجب إيران حر جيرا تذكر زلا مالتي حجي أتسحنا زلا إسرائيل كم لوم جيرا سحينات أيتفلتنيا انتي داني كل جزء أفاسقا يلن يزبهل كل جزء أفاسقا يلن علم تفراراقيتها مالتي بتوساقي كان أقدس زخونة بريك ندخونه نيوز كا يسمع له نصدماني أمريكا دلتا فورس ديم قال زبهلو أير ولد 173 وتهدرات ناب إيران أسليخا مسأتوت بوتهدرات إيران كم سماروخو يقلت على مالتي إيراناويان ماريخنا يوم مرخات غيرنا حزنا يوم أسيرنا يوم لنا كملو يسمع له أمريكا جن حاسوتي ونبلت تخد الله مالتي حكناتو نمت عاي كم يكون مخانو كرائي أي قد فون يوم جن أمريكا إيران فنزويلا مسيلاتهم زخون أوبريشنز قبروا وتهدرات أسليخهم كونوا يخوليهم انتي كم زخون كنرينا بزخانة خاينو جن نبعت حزب فلسطين مرقم حزب فلسطين وحج كوينو قواسدم جميرو خمزة جن نرى لنا كبلوكم يدلي يغني اللي سلام نخلو سب سلام نهزب على بوليتيكاوي ناي أمريكا مراحي كالوت أمريكاويان انتاي زارولو انتاي توقع تسعيرو دو سعيرون دي سعرون براكتيكال نقرأكم الله أمريكا تسعيرها أبزو قزي أمريكا من تأتي حجي كمزي إثيوبيا تقبرو ناي ميديا تألفا ويا ناي ميديا مالتي تي أوشتي أمريكاويان إسرائيلاويان دقات منذلو بإيران دقات منذلو دبدب لو تدراو كسارة كلون غير أمريكا عفينا معفانيا تبويدلا بزا حجي ناي سعراتيو يوسف بولوسي صحفالو كريديت اندهبنا بإسرائيلاوي غازيتانيا ألون ميزراهي دو صحفيو زو صحف زي بطعم أقداسي لسلداون كله نعهاتكم دما كنتات نايت كوينات أبي اللو نابي قصو خيديو بايزوي زكوينات نبلو دلنا حجي نابك أي حبار قصو اندالا حمام ممسو زي ترفيو أمريكا بعابي درجة سقات رايدي كونه ستاند باي زغونه حدناي وتدراوي مركبني أمريكا كاب جيبوتي تنقصايسو أباب المندب بتيو بدايركشن عند بندلو بوطا مركبني أمريكا تسقي على اوكي نابتا صحفت خيدي يوسف بوليسي يقربوا إسرائيلاو غازيتانيا إلون ميزراهي هم صحفوي تاريخ نعزب لنا إيران نخلو زقرمو نمدبرات أمريكا أزيا بعمقتن بسفيحن بوسان من قدي تدن السلام عالم جن كتريو دلوتي كونتن بمقديان كلمر استتصحفه أوشت 4 معلتات إيران أبتزوبا صفحات وتدراو عبل الآخ تسفحك إلى الله إيران عمل عالم زخبرين زبزحه وتدراو معسكرات نبرتن مسارحتاتن يعني الله بحرينن كويتن كومون قطرن سعود عربن زركب مدبرات أمريكا كل خبطم أب عالم زعبي وتهدروا تكالاتهم زيهم أو وشت حيالو عصرتات عمتات نمهناتهم تريليونات زوسدوا نبرتهم بزعبا نلعل 3 عمتات عابي كبور كفال وتهدروا وصايتات إنا نزارب لنا بتكي كنيودوب نرئ لنا نحاد قراص $100 مليون زخفلو رادارات بقصبت كعنو نرئ لنا ملؤ وتهدروا معسكرات تدربيهم كقاصلو كدمسسو كعنون نرئ لنا كومون كاب افلطي يبلكم الله أمريكا أم ملؤ تاريخ كمزا عينت عنوتن وردتن أقاطيمو يفلطن بزيكا منالبات بيرل هاربر بنكا نحنت معلت متقعتي نيرو أم نبور كنات
ኣብ ንቡር ኩናት ከምዚ ሕጂ ኢራናውያን ኣብ ልዕሊ ወታደራዊ ሓይሊ ኣሜሪካ ዝገብርዎ ዘለዉ ኣብ ልዕሊ ወታደራዊ ሓይሊ ኣሜሪካ ዝገበረ ጸላኢ የለን እዚ ንእምነት ዝጻረር እዩ እዚ ነቲ ኣብ ኣእምሮና ዝነበረ ኣሜሪካ ልዕሊ ሃያል እያ ዝብል ኣተሓሳስባ ቶታሊ ዘፍረሰ እዩ እቲ ወታደራዊ ኩነታት ኣዝዩ ሕማቕ ስለ ዝኾነ ሳንሱር ዳርጋ ንነፍሲ ወከፍ ሓድሽ ሓበሬታ ብዛዕባ እዚ ኩናት ይዓግተሎ መዓልታዊ ውግእ ንውሕድ እናወሓደ ንቃላዕ ከም ዘለና ኣስተብሂልኩም ተዘይኮንኩም ቅድሚ 35 ዓመት ኣብ ቀዳማይ ኩናት ኢራቅ ካብ ኢራቅ መወዳእታ ዘይብሉ ተንቀሳቐሲ ስእሊ ይረኣየና ነይሩ ሽዑቲ ስማርት ቦምባታት ካሜራታት ሓድሽ ነገር እኳ እንተነበረ ምሸት ግና ናይ ለይቲ ተንቀሳቐሲ ስእሊ የርእየና ነይሩ ሕጂ ዳርጋ ቪድዮ ንርኢ ኣለናን ነዚ ዝተረድኡ እዚ ዝዓበየ ወታደራዊ ሓይሊ ዓለም እዩ ዝበሃል ናይ ዓለም ዝዓበየ ናይ ኣየር ዓቕሚ ዘለዎ ኮይኑ ን4 መዓልታት ድማ ኣሜሪካ ኣብ መጥቃዕቲ ብዘላትሉ እዋን ምክልኻል ኢራን ትሰብር እያ ትበሃልን ኣብ ልዕሊ ሰማያት ኢራን ናይ ኣሜሪካ ዕብለላ ምልክታት ንርኢ ኣለና ኣብያ ኣሎ እቲ ኩሉ ተንቀሳቐሲ ስእሊ ናይተን ነፈርትና ኣብ ልዕሊ ቴሄራን ወይ ዝኾነ ክፋል ኢራን ንዕኡ ዝኸውን ወታደራዊ ኣሜሪካ ኣብ ኢራን እግሮም ክንብር እኳ ክሓልሙ ይክእሉን እዮም እግሮም ከንብሩ ክሓልሙ ይክእሉን እዮም እዚ ኩናት እዚ ክሳብ ክንደይ ተስፋ ዝቆረፀ ምዃኑ ንምርዳእ ድማ ኣብ 4ይ መዓልቲ ድሮ ካብ ምምሕዳር ትራምፕ ዝዓበደ ሓሳባት ትሰምዕ ከም ዘለኻ ካብ ውሽጢ ፋርስ ንዝወፀ ነዳዲ ዝፀዓና መራኽብ ወታደራዊ ዓጀብቲ ክልኣኹ ሓሳብ የቕርቡ ኣለዉ እንታይ ዳኣ ትዛረብ ኣለኹም መራኽብ ኣሜሪካ ናብ ርሕቐት ኣሽሓት ሚሳይላት ኢራን ክሰድድ ትደሊ ኣብዚ ሕጂ እዋን ብመፃበቦ ሆርሙዝ ክሓልፍ ዝኽእል ሰብ የለን ኢራናውያን ነዚ ካብ ዝዳለዉ ዓሰርታት ዓመታት ኣውፂሮም ኣለዉ ነዚ ንኢራን ንምውራር ንሚሊሻታት ኩርዳውያን ምዕጣቕ ዝብል ሓሳብ እዮም ዝረኣዩ ዘለዉ እንታይ ትዛረብ ኣለኻ እንድሕር ትብሉን ኮይንኩም ኢራን ርኢኹም ዶ ምምሕዳር ትራምፕ ናይ ኢራን ካርታ ርኢዩ ዘይፈልጥ ይመስል ክሳብ ክንደይ ዕዙዝ ምዃኑ ትፈልጡ ዶ ንኢራን ወራር እንታይ ማለት እዩ ትብሉ ትኾኑ 10,000 ሰብ ዘለዎ ሚሊሻ ንኢራን ክወርር ይኽእል ይመስለካ ወይስ ዋላ 50,000 ወይ 100,000 ኢራን ክትውሕጦም እያ ኣሜሪካን እስራኤልን ድሮ ኣብዚ ኩናት ተሳዒረን ኣለዋ ኣሜሪካን እስራኤልን ኣብ ገዝአን ብሚልዮናት ዝቁፀሩ ሰላማውያን ሰባት ክቐትላ ይኽእላ እየን ዓበይቲ ቦምባታት ስለ ዘለዎም ህንፃታት ከፍንጅሩ ከፍርሱ እውን ይኽእሉ እዮም ኣብዚ ኩናት ግን ኣይክዕወቱን እዮም ወታደራዊ ትሕቲ ቅርፅን ኣፅዋርን ኢራናውያን ክሳብ ሕጂ ኣብ ትሕቲ መሬት ኦል ኦቨር ኢራን ይርከብ ኣሜሪካውያን ብርግፅ እስራኤላውያንን ናብ ዝኾነ ካብኡ ዝበፅሕሉ መገዲ የለን ንሳቶም ደናቑር እዮም ኣብ መወዳእታ ናይ ምውፃእ ዕድል ዘይብሎም ነገር ጀሚሮም ኣለዉ እዚ ምስ ተወድአ ኣሜሪካ ናብ ምዕራብ ኤስያ ፈፂማ ይትምለስን እያ ኣብ ማእከላይ ምብራቅ ኣሜሪካ ህላወኣ ኣይክህሉን እዩ እዚ ሕጂ ተኣማማኒ እዩ ዝገብረካ ወይ ውሑስ ይገብረልካ እዚ ማለት ድማ ናይ ዩኒፖላር ስርዓተ ዘመን የብቃዕ ከም ዘሎ እዩ ዘርእየካ ውፅኢት ኢራን ኣሜሪካን እስራኤልን እዚ ይኸስዕብ የቐኒልና ቦሉሲ ኦኬ ተረዲእና ኸውን ተስፋ ገብር ተረዲእኩም ደሉ እታ መልእኽቲ እዚ ኩሉ ክንዛረበሉ ፀናሕና እዚአ እንዶ ዘደይ ናይ ዓለምና ፖለቲካዊ ዲፕሎማስያውን ፀጥታውን ኣሰላልፋ ቅየር እዩ ብምውድዳር ደረጃ እቲ ብኣእምሮና ዘሎ ኣሜሪካ ኣይትሰዓርንያ ዝብል ኮንሰፕት ኣሜሪካ ኣይትሰዓርንያ ዝብል ኮንሰፕት እቶም ኣብ ዓለምና ገዚፍ ታሪክ ዘለዎም ሕብረተሰብ ኢራን ደቂ ፋርስ ግን ይስዕርዎ ኣለዉ ይድብል ዘሎ እዚ ፀሓፍ እዚ እስራኤላዊ ካብዚ ንጀምር سعوديا حدش تصاوعيت غير الله نمن نكواتر البحرين السابع على كومون يونايتد عرب اميريتس
ድሕሪ ሕጂ ኣሜሪካ ክትሕልወና ይትኽእልና እቲ ናይ ኣሜሪካ ወታደራዊ ቤዝ ኣብዚ ከባቢ ዝምግባርና ንባዕሉ ንመጥቃዕቲ ሳቃሊዕና እዩ ስለዚ ምስ ኣሜሪካ ዘለና ኢንቨስትመንት እዩ ድብል ናይ ስዑድያ መራሒ ምስ ኣሜሪካ ዘለና ኢንቨስትመንት ደቀረ ይተረዱ ኢንቨስትመንት ማለት ገንዘብ ጥራይ ኣይኮነን ምስ ኣሜሪካ ዘለና ኢንቨስትመንት ናይ ምክልኻል ኢንቨስትመንት ናይ ንግዲ ኢንቨስትመንት ናይ ነዳዲ ኢንቨስትመንት ኣሜሪካ ንባዕላ ከተድሕነና ይከኣለን እዚ ኩሉ ራፍሊ ሕጂ ንሕና ንህረሞ ዘለና ብዘይ ሓሰብናዮ ኣሜሪካ ብትበና ዝነበረት ጉጉይ ኢንፎርሜሽን ኣሜሪካ ልዕሊ ሃያላን ኮይና ኣብዚ ከባቢ እዚ ህላወና ቀጻልነትና ከተውሕስ ኢልና ንኣምኖ ነበርና ጭራን ጉድን ድሕሪኻ መጽእ ብሉ ጭራን ጉድን ማለት እዩ ጭራ ብድሕሪት ያ ኩሉ ግዜ ሓቀይዱ ጭራ ናይ ድሙ ጭራ ናይ ከልቢ ወዘተ ብድሕሪት ጉድ ከዓ ብድሕሪት እዩ ድመጽእ ብቅድሚት ኣይኮነን ስለዚ ተቃላጢፍና እዞም ሕጂ ኣደራዕ ንሽከም ዘለና ህዝብታት ናይ ስዑድያ ወዘተ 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 ውደለው ናይ ዘን ገልፍ ሃገራት ብቁልጡፍ ኣሰላልፋና ክንቀይር ኣለና ኣብ ኣሜሪካ ዘለና ናይ ኢንቨስትመንት ፖሊሲ ድማ ክንእርመለና ኢሎም ኣለዉ ስለዚ ኣብ ፅባሕ ወይ ድሕሪ ፅባሕ ኣኼባ ፀዊዕ ኣሎ እንታይ ክዘራረባ እዚ ንኣሜሪካ ዓብይ ሕማም ርእሲ እዩ ክንደይ ትሪልዮን ዶላር በዓሉ እዚ ናይ ስዑድያ መራሒ ትማሊ ኣሜሪካ ምስ ከደ ምስ ትራምፕ ተዘራሪቡ ክሳብ ሓደ 800 ቢልዮን ዶላር ዝሆን ኢንቨስትመንት ክንገብር ኢና ኢልዎ ኣብ መጨረሻ ንኣሜሪካን ንትራምፕን ክሕግሱን 1 ትሪልዮን ዶላር ገይረ የለኹ ኢሉ ላይት ኢንተርቴይንመንት